السلام عليكم. كما قلت لكم في الفيديو اللي فات، هذا الفيديو هذا ان شاء الله غندير فيه لا سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل و انكوربوريل. غادي نشرح لا سيسيون وغندير ان اكزرسيس دابليكاسيون اللي غادي نخدموا عليه من لاكيزيسيون ديال الماتيريال حتى لا سيسيون ديالو. المهم نبداو ان شاء الله بلا سيسيون. لوغ دو لا سيسيون خاصنا نديرو واحد ليكريتور كونطابل. الا كنا بعنا هاد الماتيريال اسبيس ولا بار شيك تنديبيتيو ان كونت دو تريزوروري بنك ولا كاس. الا كان اكريدي موان دان an كنديبيتيو لو كونت كريون سور سيسيون ديموبيليزاسيون 3481. الا كان هاد ليموبيليزاسيون بعناه اكريدي ا لون تيرم يعني كتر من عام، غادي نديبيتيو كريونس ايموبيليزي هو لو كونت 2487 وكنكريديتيو بري de cession des immobilisations. إلا كان كوربوريل نديرو بري de cession des immobilisations كوربوريل، إلا كان انكوربوريل نديرو انكوربوريل. لو نيميرو 7512 بالنسبة للكوربوريل و 7513 بالنسبة للانكوربوريل. في الانفونتير يعني في 31/12 من لاني اللي تباع فيها هاد الماتيريال ولا هاد ليموبيليزاسيون خاصنا نديرو جوج ديال الحوايج. اول حاجه هي لا كونستاتاسيون د لامورتيسمون كومبليمونتير. شنو هي لامورتيسمون كومبليمونتير؟ غادي نمثل هاد لا سيتوياسيون في واحد لاكس باش يبان داكشي كتر. فوالا هنا عندنا لا دات داكيزيسيون، هنايا عندنا لا دات دو سيسيون، وسيبوزون هنا لو 1 ان الاول ديال العام. قلنا اول حاجه خصنا نديرو هي لا كونستاتاسيون ديال لامورتيسمون كومبليمونتير. شنو هي لامورتيسمون كومبليمونتير؟ هي لامورتيسمون من لو ديبي ديال لاني حتى لا دات دو سيسيون. امورتيسمون كومبليمونتير. ثاني حاجه غنديرو هي لا ريغولاريزاسيون د لا سيسيون. باش نديرو لا ريغولاريزاسيون د سيسيون اول حاجه خصنا نديرو هي الكالكول ديال الكومول دامورتيسمون. شنو هو الكومول دامورتيسمون؟ هو لونسومبل ديال لي زامورتيسمون من لا دات داكيزيسيون حتى لا دات دو سيسيون. الكومول دامورتيسمون وكيتحسب بهاد لا فورمول: لا فالور دوريجين ديال الماتيريال ولا ديال ليموبيليزاسيون فوا لو طو فوا ام سور 12 و ام هو لو نومبر دو موا. تاني حاجة هي لا فالور نت دامورتيسمون اللي كيساوي لا فالور دوريجين موان الكومول دامورتيسمون. و اخر حاجة هي résultat sur session est égal le prix de session moins la valeur nette d'amortissement. وغنenregistréو هادشي في الجورنال. قلنا كاينين دو زيتاب: لا كونستاتاسيون اي لا ريغولاريزاسيون، يعني غادي ندوزو دو اوبيراسيون في الجورنال. فوالا لا كونستاتاسيون غادي نديبيتي دوطاسيون d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles ولا incorporelles على حساب الماتيريال، وغنكريديتيو لامورتيسمون ديال الماتيريال اللي حنا خدامين عليه. غيدخل بداك لامورتيسمون كومبليمونتير كوم ليبلي constatation de l'amortissement complémentaire. هنايا في لو 31/12 ان يعني في الانفونتير. هاد ان هي لاني اللي تباع فيها الماتيريال. هادي لا كونستاتاسيون. لا ريغولاريزاسيون د سيسيون تتكون حتى هي في الانفونتير في لو 31/12. غادي نانيوليو لو كونت ديال لامورتيسمون ديال الماتيريال ولا ديال ليموبيليزاسيون كيما بغات تكون امورتيسمون دو على حساب علاش خدامين، وغنديبيتيو في ان ا دي
immobilisations corporelles CD. وغنكريديتيو لو كونت ديال الماتيريال. هذا بلو كومول d'amortissement. Le VNA des immobilisations corporelles CD. هنايا corporel ولا incorporel على حسب l'immobilisation. هنايا بلا valeur ديال le VNA وهنايا بلا valeur d'origine. اللي بلا régularisation de la cession. بالنسبة للنيميرو دو كونت dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations على حساب واش corporel ولا incorporel. l'amortissement ديال الماتيريال على حساب الماتيريال. le même compte est annulé. هاد le VNA des immobilisations corporelles CD هو 6512 بالنسبة les immobilisations incorporelles et 13 pour les immobilisations corporelles. Voilà هذه هي la comptabilisation ديال la cession des immobilisations. غادي نديرو ان اكزرسيس اللي غادي نشرح فيه اكثر واللي غادي تبان فيه الخدمه اكثر من هكا تيوريكمون. فوالا هذا هو l'exercice d'application. Le 13.4N, une entreprise acquise un matériel pour 100 000 dirhams, TVA 20% à régler dans 3 mois. Ce matériel est amortissable sur 5 ans selon le mode linéaire. Le 18-10N plus 2, l'entreprise a cédé ce matériel pour 60 000 à crédit sur 8 mois. اللي مطلوب منا في هذا الاكزرسيس هو لونغيسترمون ديال كاع لي زوبيراسيون اللي كيتعلقوا بالماتيريال من لا دات لاكيزيسيون ديالو حتى لا دات دو سيسيون. فوالا هاد لاكس هذا مثلت فيه كاع لي زوبيراسيون اللي متعلقين بهاد الماتيريال من لو 13.4N اللي فيه لا دات داكيزيسيون هو اول اوبيراسيون غادي اونغيستريو. لا دوزيام اوبيراسيون في الانفونتير ديال لاني ان. La troisième opération, l'inventaire de N plus 1. La quatrième opération, la date de cession. Ou la cinquième opération, l'inventaire de N plus 2. Pour la première opération, il y a l'acquisition du matériel. Radin débité 2332 matériel et outillage pour 100 000. Ou radin débité 34551 état TVA récupérable sur les immobilisations pour 20 000 et 20% من la valeur d'origine. وحيت قالوا لنا cette facture à régler dans 3 mois. يعني c'est un dette à court terme. يعني غندخلوه بدette sur acquisition d'immobilisation pour l'ensemble. La deuxième opération في l'inventaire ديال l'année N le 31/12 N. غادي نحسبوا l'amortissement من la date d'acquisition حتى l'inventaire. من هنا حتى لهنا شحال عندنا من موا؟ عندنا 9 موا. يعني le calcul ديال l'amortissement هو l'amortissement de l'année N est égal la valeur d'origine 100 000 fois le taux اللي هو 20% 1 sur N. Ce matériel est amortissable sur 5 ans يعني 1 sur 5 اللي هي 20%. 0,2 fois M على 12 اللي هي 9 شهور كتعطينا 15 000. Pour l'enregistrement comptable, on va débiter le compte dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles 6193 pour 15 000. Et on va créditer le compte d'amortissement du matériel et outillage 15 000 اللي هو 28 في 332 كما قلت لكم في الفيديو الاول. كنزيدو غير 8 en deuxième position. ندوزو لا دوطاسيون ديال لاني N plus 1 le 31/12 N plus 1. Pour le calcul, l'année N plus 1 est égale, la valeur d'origine c'est 100 000 fois 20% et 20 000. Pour l'enregistrement comptable, les mêmes comptes, dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles, amortissement
du matériel et outillage. Le montant 20 000. Dotation de l'exercice N plus 1. Pour les numéros de compte, 6193, 28332. L'opération suivante, c'est la cession du matériel, le 18-10N. L'enregistrement comptable de la cession, l'entreprise a cédé ce matériel pour 70 000 à crédit sur 8 mois. C'est un crédit à court terme. Il va débiter le compte créance sur cession des immobilisations. Et on va créditer le compte prix de cession des immobilisations corporelles. 3481 7513. Comme libellé, نكتبوا acte de cession numéro. Le montant de cession c'est 60 000. موراها غادي نديرو l'opération ديال l'inventaire le 3112N plus 2 واللي هي اخر اوبيراسيون كتعلق بهذا الماتيريال le 3112N plus 2. غادي نديرو جوج ديال لي زوبيراسيون. الاولى هي لا كونستاتاسيون ديال لامورتيسمون كومبليمون والثاني اوبيراسيون هي لا ريغولاريزاسيون دو لا سيسيون. اول حاجه غنديرو هي غنكالكوليو l'amortissement complémentaire. Amortissement complémentaire est égal à 100 000 fois شحال عندنا من le 11 n plus 2 حتى le 18 10 n plus 2. من الاول ديال العام حتى لا دات دو سيسيون شحال عندنا من موا؟ عندنا 10 موا. وشهر 10 حتى هو غندخلوه في الكالكول 100 000 فوا 0,2 اللي هو لو طو فوا 10 على 12 غتعطينا هي 16666.67. L'enregistrement comptable, dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations. Amortissement du matériel et outillage. Libellé, amortissement complémentaire. Ou la constatation de l'amortissement complémentaire. Andiro dito, andiro la régularisation de cession. Pour la régularisation de cession, نحسبوا le cumul d'amortissement. يكفي أننا نجمعوا les amortissements ديال N plus 1 ou l'amortissement complémentaire. 15 000 plus 20 000 plus 16 666,67. غتعطينا 51 666,67. ou bien غنحسبوها بلا فورمول اللي درنا في الكور 100,000 مضروبة في لو طو 0,2 مضروبة في لا دوري من لا دات d'acquisition حتى لا دات دو سيسيون. شحال عندنا من موا؟ عندنا 12 موا هنا، عندنا 9 موا من لا دات d'acquisition l'inventaire ديال لاني ان، وعندنا لاني ان بلس 1 كاملة 12 موا، وعندنا من لا دات ديال l'inventaire ديال ان بلس 1 حتى لا دات دو سيسيون اللي هو شهر 10. 9 plus 12 plus 10 c'est 31. 31 sur 12 est égal 51 666,67. آخر حاجة هي la valeur nette d'amortissement.
VNA اللي هي la valeur d'origine moins le cumul d'amortissement. La valeur d'origine c'est 100 000 moins 51 666,67 est égal 48,333,33. Pour l'enregistrement comptable, on va débiter le compte d'amortissement du matériel et outillage بالcumul d'amortissement اللي هو 51,666,67. ونديبيتيو لو كونت ديال la valeur nette d'amortissement VNA des immobilisations corporelles CD. وغنكريديتيو le compte ديال matériel et outillage la valeur d'origine. و le VNA بالمونطون ديال VNA اللي هو 48,333,33. Comme libellé غنديرو régularisation de la cession pour les numéros de compte 5193 amortissement VNA des immobilisations corporelles CD اللي هو 6513 والماتيريال اوتياج اللي هو 2332. فوالا هذه هي لا كونطابيليزاسيون ديال لي زوبيراسيون اللي كيتعلقوا بالماتيريال من لا دات داكيزيسيون حتى لا دات دو سيسيون. بقات حاجه وحده اللي هي résultat sur cession est égal le prix de cession moins la valeur nette d'amortissement est égal le prix de cession اللي هو 60,000 moins la valeur nette d'amortissement اللي هي 48,333,33 كتعطينا 11,666,67. Voilà le même exercice avec le plan dégressif هاد المرة. كنبداو بلا valeur d'origine ديما fois le taux dégressif اللي هو 40% coefficient 2 حيث amortissable sur 5 ans. Le taux d'amortissement dégressif est de 40%. عندنا هذا الماتيريال تشرى في 13 شهر 4 يعني غنحسبوا لامورتيسمون ديال هذا الماتيريال من شهر 4 حتى لانفونتير عندنا 9 شهور. هي هذه 9 على 12 ملي غنضربوا 100,000 ديما غنعزلوا لو طو الكبير 40%. 100,000 في 40% في 9 على 12 عطاتنا 30,000 كوميل دامورتيسمون 30,000. الفي ان ا اللي هي لا فالور دوريجين موان الكوميل دامورتيسمون 100,000 ناقص 30,000 هي 70,000. كما شفنا في لو بلون ديغريسيف الفي ان ا هو اللي كيولي لا فالور او ديبي دو لا بيريود 70,000 غنردوها فالور او ديبي دو لا بيريود. لو طو كونستون ما نحتاجوش نحسبوه في لي دو زاني الاولى قلنا حتى كنفوتو النص عاد نحسبوه حيت قبل ما نفوتو النص يكون مازال ما فاتش لو طو ديغريسيف. في ان بلس 1 70,000 فوا 40% عطاتنا 28,000 كومول دامورتيسمون هي 48,000. لا فالور نيت دامورتيسمون 42,000 ردوها فالور او ديبي دو لا بيريود فوا 40% عطاتنا 16,800 كومول دامورتيسمون 74,800. الفي ان ا هو الفي او موان الكومول دامورتيسمون عطاتنا 25,200. حنا اصلا عندنا هذا الماتيريال تباع في ان بلس 2 يعني يكفينا نحبسو حد لهنا حيت الماتيريال ما بقاش ديجا عندنا حد ان بلس 2 بعناه. ولكن الا كان مطلوب منا لو بلون دامورتيسمون واخا نكونوا بعناه خصنا نكملوا لو بلون دامورتيسمون كامل كما العاده. 25,000 في لا فالور نيت دامورتيسمون ردوه فالور او ديبي دو لا بيريود. هاد المره خاصنا نحسبوا لو طو كونستون كما قلنا. هاد الماتيريال اي امورتيسابل سور 5 ans 50 fois 12 c'est 60 mois. 9 شهور حسبناها في لاني ان
و12 شهر حسبناهم في لاني ان بلس 1، و12 شهر حسبناهم في لاني ان بلس 2. شحال بقى 27 موا. يعني لو طو في لاني ان بلس 3 هو 12 سور 27، غتعطينا 44.44%. غنخليوها كسر باش ما ديرونجيناش الفصيله. 44.44% كتر من 40%. يعني هاد المره غنخدمو بلو طو كونستون. 25200 فوا 12 على 27 تعطينا 11200. الكيمول دامورتيسمون هو 74800 زائد 11200 هي 86000. ولا فالور نيت دامورتيسمون هو 14000. هنا كيف ما شرحت لكم في الفيديو الاول اللي غنخلي لكم اللين ديالو في الديسكريبسيون، كاينين دو ميثود. يا اما كنفيكسيو لو طو كونستون تنفيكسيو لا فالور او ديبي دو بيريود. 25000 غنكتبوها هنا وهنا، و 44.44% غنكتبوها هنا وهنا وهنا. اللي ما عرفش لا دوزيام ميثود يشوف في الفيديو، انا غنخلي لكم اللين ديالو في الديسكريبسيون. الوغ نكملوا بهاد لا ميثود. قلنا في المره الاولى كنبقى 27 موا. 27 موا غنقصوا 12 شهر غيبقى 15. يعني لو طو ديال ان بلس 4 هو 12 على 15 اللي هي 80%. توجور لو طو كونستون كبر من لو طو ديغريسيف. 14000 80% عطاتنا 11200. كومول دامورتيسمون هو 97200. لا فالور نيت دامورتيسمون هي 2800. لا فالور نيت دامورتيسمون ترجع هي لا فالور او ديبي دو بيريود. شحال بقى لنا باش نكملوا 5 سنين ديال لامورتيسمون؟ هنا حسبنا عام كامل، وهنا حسبنا عام كامل، وهنا حسبنا عام كامل، وهنا حسبنا عام كامل، وهنا 9 موا. يعني حسبنا لامورتيسمون ديال 4 سنين و9 شهور. بقات لنا 3 موا باش نكملوا لا ديوري دامورتيسمون. 3 موا. هنايا كانت بقات لنا 15 موا. حسبنا منها 12 في لاني ان بلس 4 غنقصوها غتبقى 3. هي 3 على 3 سي 100%. 2800 فوا 100% غتعطينا 2800. كيمول دامورتيسمون ديال ان بلس 4 بلس لامورتيسمون ديال ان بلس 5 كتعطينا 100000 اللي هو لا فالور دوريجين. وهنا كيولي لا فالور نيت دامورتيسمون كتساوي 0. ندوزو لا كونطابيليزاسيون. فوالا هادي لا كونطابيليزاسيون. خلاص لاكيزيسيون ديال الماتيريال ما كتبدلش، لا كونطابيليزاسيون ديالها عادي. لا دوطاسيون ديال ان هي 30000 كما حسبناها في لو بلان دامورتيسمون. لا دوطاسيون ديال ان بلس 1 هي 28000 كيف ما حسبناها حتى هي في لو بلان دامورتيسمون. في لو 18 10 ان بلس 2 كانت لا سيسيون. لا سيسيون نفس لوبيراسيون كما دوزناها في سيستيم لينيير. لا دوطاسيون ديال ان بلس 2 ولا لا كونستاتاسيون ديال لامورتيسمون كومبليمونتير هي هادي. كنشدو 42000 اللي كانت هي لا فالور نيت دامورتيسمون في ان بلس 1 هي 42000 فوا لو طو فوا شحال من شهر من لانفونتير حتى لا دات ديال لا سيسيون. 10 شهور. قلنا بعنا الماتيريال في لو 18 10 يعني حتى لو موا 10 من لو موا 1 حتى لو موا 10 10 شهور عطاتنا 14000. الكومول دامورتيسمون هو لونسومبل ديال لي دوطاسيون اللي حسبنا ديال لاني ان 30000 ديال لاني ان بلس 1 28000 و لامورتيسمون كومبليمونتير ديال ان بلس 2 14000 هي 72000. بقات لا فالور نيت دامورتيسمون 100000 لا فالور دوريجين ناقص 72000 اللي هو الكومول دامورتيسمون عطاتنا 28000. صافي في لونغيسترمون كونطابل غادي نديبيتيو لامورتيسمون دو ماتيريال اي اوتياج بالكومول دامورتيسمون اللي هو 72000. الفي ان ا دي ايموبيليزاسيون كوربوريل سي دي بلو مونطون 28000 اللي هو الفي ان ا.
وغنكريديتيو لو كونت ماتيريال et outillage pour 100 000 و comme libellé régularisation de la session. لهنا غادي نكونو خدمنا هاد ليكزارسيس بلي دو سيستيم d'amortissement linéaire ou dégressif و la comptabilisation من l'acquisition ديال الماتيريال حتى la session ديالو. Merci pour vos attentions. شكرا للناس اللي تيكملوا الفيديو حتى الاخر. ما تنساوش تدعمونا بلايك وتبارطاجيو الفيديو مع لي كوليك ديالكم. غتلقاو في الديسكريبسيون لي فيديو اللي كنا كنديرو من الاول. Merci et à la prochaine.